معقول امي ما فطرتوا شيء؟ معقول؟ طيب والله اختي انا عم لا بشتغل. والله لا، اعتبريها من اخت لاختها، اعتبريها من اخت لاختها، ولو ما ضل حدا بهالدنيا يساعد حدا. والله ما لسه قصرتي. الدنيا شكرا. فيها خير، روقي، لسه الدنيا شكرا. فيها خير، روقي. يعطيك العافية. معلي بس مكالمة من جوالك، بدي احكي مكالمة ضروري مع اهلي. بنت صبية ومع جوال؟ حبيبتي انا عم بشتغل وجوالي انكسر هلا بالشغل، بدي ادق لاهلي خبرهم، بدي احكي مع ماما. ما في مشكلة. تفضلي. الو، ايه ماما كيفك؟ بعدك تعبانة؟ يلا سلامتك. ماما انا كنت بالشغل وانكسر جوالي. ايه كنت بالشغل وانكسر جوالي هلا وما ما بعرف، هلا بدي اطلع على البيت انا. ايه بس شو فطرتوا انتو؟ معقول امي ما فطرتوا شيء؟ معقول؟ طيب ما في شيء بالبيت لخبز؟ طب ما تبكي ما تبكي، هدي شوي امي. هلا انا بس اجي بدبر الامور وبروح بتدين، ما بعرف، على اساس كنت اسحب سلفه وما سحبت، ما قال اول شهر ما بيعطوني سلفه والراتب والله العظيم ما حسنت امن مصاري. هلا بس اجي بشوف شو بدنا نفطر من الدين، ما بعرف. بس انت لا تبكي، وما عندها شيء، كنتي مريضه، طولي بالك. ايه امي الله يجبر بخاطرك، ما تبكي. سكر المكالمة. طيب يلا بحكي معك. ايه يلا محشي bye. روقي حبيبتي، احكي لي شو مشكلتك، بلكي بساعدك. احكي لي فيكي شيء، احكي لي. شكرا. عفوا، احكي لي فيكي شيء بساعدك انا. لا بس هلا كنت بالشغل وكسر جوالي، كنت على اساس اخذ سلفه واطلع مشان يفطروا اخواتي الصغار وماما، انا بابا متوفي، ما حسنت امن، وأما تقلي امي انه بدي فطر اخواتك خبزه. لا لا، شو لأنه ما في. الناس لبعضها، تخيل. لا والله اختي انا عم لا بشتغل والله لا، اعتبريها من اخت لاختها، اعتبريها من اخت لاختها. لا والله انا عم لا والله بشتغل، اعتبريها ماني من أخت حاجه. لأختها. لا لا بس طب خديها مني وخدي رقمي وبعدين بترجعي لي اياهم. والله ماني في عندك حاجه، الله مشكلة يوفقك. حبيبتي؟ والله لك عن الناس جد لبعضها، والله الناس انا عم لبعضها. بشتغل اساسا، انا عم بشتغل، بس هلا مو لانه اول ايه شهر عادي، ما في ما معي ولا مشكلة، شيء. الناس لبعضها حبيبتي، مو والله ما والله بتقصري. عادي، الناس لبعضها، شو ما ضل حدا بالدنيا، الناس لبعضها، شو ما ضل حدا بالدنيا. والله مو مشكلة. خلينا نروح. ليكي شوفي جوالك عم برن. والله انا ما بدي، خلص يسلم. لا حبيبتي عادي، تفضلي، الناس لبعضها والله، تفضلي. بالله بالله، لا لا والله تفضلي خلص. لا لا حبيبتي، والله خلص. الناس لبعضها. لا حبيبتي والله انا ما بدي. لا لا، الناس لبعضها. طب بس انا ماني بحاجه. عادي، اعتبريهم من اخت لاخت عادي. طب خدي ليش رقمي. عملتي هذا الشيء؟ مشان شو؟ إنه- بتعرفيني؟ طب بلكي كذابه، بلكي هيك عم تعطيني. ما عندي، تفضلي عادي، ولو ما في بيناتنا اي مشكلة حبيبي. لا الناس لبعضها، لا تبكي. لا حبيبتي لا تبكي، الناس لبعضها، ولو ما ضل حدا بهالدنيا يساعد حدا. والله ما لسه قصرتي. الدنيا شكرا. فيها خير، روقي، لسه الدنيا شكرا. فيها خير، روقي. بسيطة مو بيناتنا، بعدين اعتبريني رفيقتك. شو اسمك قلتي لي؟ سارة. تشرفنا، اعتبريني وأنا أكتر. رفيقتك مشان ما تفكري ما كمل. كثير عليه. ايه ماما، الو، ليكني جاي ماما. ماشي bye. روقي حبيبتي، مو مستاهلة، بعدين بنت صبية بعمرك ما لازم تبكي، عادي. مشكلة. شغلة بسيطة مو بيناتنا. يلا مو مشكلة، مشان هدول تفضلي. لا خديهم. لا والله تفضلي. لا والله خديهم. طب احذرك ليش؟ لانه هي تجربة، أنا عم معي كاميرات وكل شيء تصور. هي هون في كاميرا، شايفة هون عند الشجرة وهون هون، لأنه ما عاد فيني كفي أنا مشان. لا روقي. شكرا لردة فعلك. لا عادي حبيبتي. موقفك ما قصرتي، شكرا لك، وعن جد الدنيا ما خليت. وأنا سارة من منصة الواقع الاجتماعي، تشرفنا. حبيت أعمل هالتجربة، ما قصرتي. تشرفنا. بدي أعرض الحلقة. ما عندي عندك مشكلة؟ لا ما عندي. أكيد. طيب اعملي لي bye لهون، bye لهون.